جاهزين يا حلوين؟ وقبل ما نبلش لا تنسوا تعملوا لنا like و subscribe على صفحتنا. هاي جبنا لكم ال Visit Toys. رح نبلش التحدي اول شيء بهدول ال rainbow. okay، اسرع واحد بخلصها هو رح يكون فايز. تمام؟ تمام. يلا بس احكي جو بتبلشوا. خلينا اشيل هدول. يلا. جاهزين؟ 1 2 3 جو. زيدو زيدو ال winner. عادي عادي لارا لا تزعلي. الثاني هلا heart للارا والبطة لزيد. جاهزين؟ يلا 1 2 3. اوه زيدو. التحدي الثالث هو علبة الحليب. وشو هذا يا زيد؟ Among Us. Among Us. جاهزين؟ 1 2 3. لارا فازت. لا 1 2. ان شاء الله انكم تتعادلوا. احكي ان شاء الله. ان شاء الله. يلا الجولة الأخيرة. لارا شو طلع لك؟ Octopus. وزيد؟ Rocket. Rocket. okay جاهزين؟ 1 2 3 جو. لارا ال winner. انا ولارا فزنا. ايوه هلا قد ايه صار؟ 2 2. بطل. هدول ما في دولة. Yes yes لانك انت ال winner لارا. هلا بهاي الجولة لارا رح تحسب الوقت لزيد لنشوف مين اسرع واحد فيهم رح يكون. يلا جاهز يا زيد؟ يلا 1 2 3 جو. بسرعة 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 بسرعة. شو وقتي؟ Stop stop. 15 seconds. Okay خلينا نشوف هلا دور لارا. يلا يا لارا اقعدي مكان زيد. يلا يلا هلا صار دور مين؟ لارا. يلا جاهزة؟ يلا 1 2 3 جو. بسرعة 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 يا لارا. يلا بسرعة بسرعة. شكلها سبقت زيدو. Stop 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 stop. Yay! لارا الفايزة. لا لارا الفايزة فيها. لارا حابين يورجونا ال fidget toys تبعونهم. اشوف يا زيد شو هاي؟ هاي هيك تسووها، طلعوا هيك. هيك. اشوف يا لارا ورجيني. هاي تبعتي. Wow ما احلاها. بعملها تحت. الله حبيت كيف تعملوها. طلع شو سويت؟ اوه هاي زي ال snake. صح. Yes okay يلا ورجينا كمان شو عندك. وانا كمان. شوفوا هذا، شوفوا هذا تقدروا تعملوا صوت فيها. اوه Noisy كثير. Noisy بس كثير حلوة. Light. وتطلع شو تقدروا تسووا كمان. حلوة يا سلام. أشوف يا لارا شطورة. أوه حلوة هاي. يلا اعملوا لي إياها. يلا هاي زيد بده يعمل لك إياها. أنا منيح لهدول. شوف شو بتصل راسك. طيب لازم أكبرها. أيوة. Wow you are a queen. Yay. وأنا King. أنت مين؟ كلاش كمان. أنا عندي هاي. Wow هذا sharing، هذا sharing. صح شطورة يا لارا، sharing. هاي صعبة عشان نسوي. بدك تتعلم عليها ان شاء الله، صح؟ nice. Oopsie. Okay يلا، شو كمان عندكم؟ انا عندي هاي نسيتها. Wow. هيك طلعها، ممكن تأذيكم. ايش؟ Wow، شو جواتها؟ هذا shark animal، هذا جواها Orbeez. Wow، هذا shark. ممكن اشوفها يا زيد؟ Shark. ما احلاها. هذا shark وتأذي تأذي. هذا shark. هذا shark، صح يا لارا، بطلة. ورجيني وانت بتلعبي فيها لارا، يلا. وكمان عندنا هاي. يا سلام، عليه Orbeez، blue Orbeez. Blue one، صح. اشوف يا زيد هاي كيف تعمل فيها؟ هيك. شو بعد شيء؟ يا سلام، اشوف بعدين وين بعد؟ وين بعد شيء؟ هاي تبعت لارا. لا البنر. Okay، لارا تبعيتها I think هي قصدها عن هاي. صح. ايوه، ورجينا كيف يا لارا هاي بتعمل. بس واحدة. Okay. يلا. لا pink and yellow، pink and yellow. Okay okay. Wow. ال yellow. امسكي هاي، شايفة هاي؟ امسكي هاي and then ولفيها. بدي واحدة نفس. Wow، انا شايفة اشي هون كتير حلو، ايش هاد؟ موزة. شو هاي؟ ورجينا كيف؟ طلع، نقدر نعمل trick. طلعي، خذ موزة. اعطيني انا موزة. خذي. يي طلعت مش حقيقية. كيف stretchy. Wow يا لارا، ايدو لارا كتير بحبوا ال fidget toys، شو رأيكم فيهم؟ حلو. طلعت شو سويت؟ يا الله ما احلاها يا زيد. والله أنا كثير بحب هدول. شوفوا انا كل Wow يا بقدر اسوي لارا. هيك. الله. يا سلام، كثير حلوة الفكرة يا زيد.